حياكم الله ماجورين ان شاء الله. الله يوفقكم ويسدد خطاكم ويحرسكم ويحفظكم بحق محمد وال محمد. وان شاء الله انا واياكم نترقب غدا خطاب القائد المصلح، ان شاء الله سيكون لكم والى الشعب العراقي، ووصفكم بالمعتصمين الاوفياء. فنسال الله سبحانه وتعالى يوفقكم ان شاء الله ويحرسكم ويسدد خطاكم لكل خير، وانتم ان شاء الله ثابتين كما عهدناكم. نسال الله يوفقكم ان شاء الله. توصل ان شاء الله، خادم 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 خدمتكم، خادم خدمتكم يوصل ان شاء الله. محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم. علي وياك علي، علي وياك علي، علي وياك علي، علي وياك علي، علي وياك علي. لبيك يا عراق، لبيك يا عراق، لبيك. ملتزمين بهذا الشيء وواحد يوصل ثاني. جزاك الله. الله يحفظكم. الله يحفظك.